مرحبا شباب، هذا اللاخ من الوجبة المندلاوية، فحل حلو خشن، شوفوا شلون طويل ما شاء الله، ما شاء الله لسان جد حلو ونقي. مثل ما تلاحظون انا بعد متر هسه عنه، الطير يقرا ما شاء الله. هسه قبل شوية استلمناهن مثل ما شفتوا خوات الاثنين اللي قبله، وهذا ثالث واحد. هذا عواشر كلهم بعدهم ما مصفيهن. هذا ثاني لسان خلال التصوير يذب لسانين. ذيلا بعده كم ريشه مطلع جديدة، يعني هذا اصغر من اللي قبله. كلهن ما شاء الله قرايتهن موسيقى ولسانات حلوة ما شاء الله. والسعر 35 قفل. شباب يعني اللي اتمناه ما حد ما يعاملني، لان ربحهن الله شاهد جدا جدا قليل، يعني بس مجرد حتى نبيع بيع سريع على مود افرغ المكان والاقفاصه. تحياتي لكم.